صباح الخير استاذ داود، شفت اللقاء حصرياً مالتك، لدى يعني الرشيد. حبيت اشكرك، يعني واللي قلته حقيقة، يعني انه فعلا هو اتصال واحد كان من السيد المحافظ حصرياً لدى بمدير اعمالي الرشيد. واعتذر منه بطريقة حلوة، وهو نفس المحافظ انسان راقي كان، وقال له انا اقدر الظرف حصرياً لدى واتمنى له الرشيد. يعني ان شاء الله مرة ثانية تكون. وهذا اللي حصرياً صار لدى فعلا الرشيد. يعني لا فلوس لا ما اعرف هاي يعني حصرياً لدى حشاك الرشيد. انت، يعني هاي اشياء ما كانت صادقة للاسف، وهذا اللي صار اتصال واحد حصرياً فقط، لدى وقلنا ان الرشيد. شاء الله مرة ثانية، لان انا حقيقة كنت حصرياً عامل لدى اغنية الرشيد. انا والاستاذ كريم، الاغنية كانت شوية فصحى كنت اتمناها يعني شعبي حصرياً بسيطة لدى مثل الرشيد. لون البصرة وهذا، للاسف يعني انجزتها بس مو بهذا حصرياً المستوى لدى اللي انا الرشيد. اريده حقيقة، كنت اتمنى ان تكون اقوى يعني كلحن وهذا، حتى اقلها من اقدمها بطريقة حلوة للناس، فللاسف يعني حصرياً لدى ما الرشيد. صارت. كنت بدي اسويها اي مفاجاة اي يوم اروح، يعني ما يحتاج انه حد حصرياً لدى يوصي دعوه الرشيد. او هذا بلدي يعني. يلا المهم المنتخب حصرياً لدى يغلب الرشيد. الناس متونسين وتنظيم رائع الحمد لله.